جيت نشارك معكم شنو وصل لي من المغرب من عند واحد المتتبعه ديالي سميتها جيهان من مدينة الناظور. صيفطت لي هادشي هذا regalos. عارفه شنو كاين هنايا، ولكن باقا ما حليتهاش، كنت كتوريهم لي في الواتساب. دابا اجي نوريكم شنو صيفطت لي من المغرب. بسم الله، نحلوها معكم. شحال واعرة تحلي بحال هاد الكراطن الكادوات وهاد الشيء. يا سلام، بلاتي نحلها ونرجع. بسم الله. دابا غادي نبداو. هذيك كسيوه المغرب، هذه كاع ما شفتها، هذه ما شفتهاش. كسوه المغرب في الاسود، عندي بعض couleurs، ال couleur ما عنديش. شوفوا، وهذه تا شراتها وراتها، قالت لي احسان بسبب الطنجره، قالت لي احسان ما تبقاش طيب في الطنجره، طيب زعما بقيت عاد داكشي مبخر. قلت لها ما عنديش. دازت شي 3 ايام ولا يومين صورتها لي، قالت لي انا شريتها لك. مسكينه يا جيهان، شكرا بزاف والله العظيم، الله يرحم والديك. شوفوا شحال مزيانه ديال التبخر. الله، هذه بسم الله بسم الله بسم الله. هذا المصحف الكريم فيه الاسم ديالي. هنايا هذا pack ديال الصلاة. هذا ال pack انا كنت حطيته في الانستغرام ومولاتو كاينه في المغرب. انا قلت زعما الا كاينه شي وحده هنا في اوروبا نشريه من عندها هنايا، حطيته وقلت الا كتعرف شي وحده كتبيع بحال هذا ال pack ديال الصلاة هنا في اوروبا طاقيوها لي، حيت عندي وبغيت بحال هكا زعما فيه اسم ديالي وفيه هكا. عندي مصحف ديالي، عندي العباية غير في البيج، عندي ديال الصلاة عندي في البيج، وعندي فيها الوريدات. بيرو هادو عجبوني، فيهم كلشي والصلايه وهذا. وملي حطيتها في الانستغرام ناضت مسكينه هذه جهاد، دخلت عند السيدة هي من المغرب، شراتهم لي، شراتهم وصيفطوها للناظور. هادو من طنجه، صيفطوهم للناظور ودارت لي هادشي وصيفطت لي، قالت لي انا شريتهم لك. مسكينه الله يعطيها الخير. بسم الله بسم الله. لازم نحط المصحف في شي بلاصة. ها هو، شوفوا. ربي يا ربي يا ربي شحال مزيونه. شوف هذه العباية الصلاة، شوفوا تبارك الله. وهذه الصلايه، الصلايه شوفوا شحال مزيونه. شوف زينة الصلايه. ويجي الله يعطيك الخير، كل ركعة في هاد السجادة عندك فيها اجر، الله يرزقك من حيث لا تحتسبين. هادي باقا ما كملتش تحتي. هادي ديال فين كتحط المصحف، فيها اسمي حتى هي، فيها احسان. الزجاجة ديال المصحف، المهم هادي الزجاجة ديال المصحف. وهادي هادي يمكن كتجي معاها، يمكن طاحت لها. هذا التسبيح اللي ما عرفتش فين كانت. هذا التسبيح، هادي واحد المتابعة اخرى من الناظور، هي اللي صوبت لي هادو regalos. هذا الغشا ديال ال passeport في الروسه، فيه اسمي احسان، وهذه المشطه فيها اسمي حتى هي، فيها احسان. هذه حتى هي من الناظور، هذه عدلت ملي وطاتو مني وقالت لي بغيت نصيفط لك زعما هاد ال cadeau، قلت لها كاين جيهان صيفط لي شي حاجة صيفطها لي معاها. هذه ما عرفتش شنو هنا، هذه ما عرفتهاش صراحة. الله، هذه فيها التصويره ديالي. شوفوا، ولكن كيفاش كتحط هكا. هذه يمكن كيجيو هذه بحال حجره، بحال. المارمو، شحال مزيونه هكذا، يمكن وكتحطيها ديكور، شحال مزيونه. شوفوها، ما كاينش فرق حالتي دابا. شنو باقي؟ هذا كنت وريت. هذا الكاس فيه احسان، فيه التصويره ديالي وفيه اسمي. ملي كتخوي شي حاجة سخونة بحال الكافي ولا شي حاجة سخونه، كتبان التصويره ديالك، كيبان الاسم ديالك فيه الضوء. وصافي، غادي نقول لك اختي جيهان، الله يسهل عليك والله يعاونك والله ييسر لك، وشكرا بزاف على الكادوات، والله والله الا عجبوني. وحتى شنو سميتها اللي عطات ليا هادي، صوبت ليا هادو، كنقول لك شكرا بزاف والله العظيم، الله يسر. لكم في الاعمال ديالكم، الله يسر لكم ويحفظكم دائما وابدا في اي حاجه. شكرا بزاف.